ليكو هالايدين شو حلوين. ليك شو عندهم هون؟ مثل ايدين. سود الوجه الاسرائيلي. لقف طالع شكله بيضحك. ايه خليهم يتعلموا كيف نحن هزمناهم ووصلنا لهم. الله يحميه السيد حسن نصرنا. ياي هيدا المقاوم بحزب الله، شفتوه؟ الله يخلي لنا اياه، الله يخلي لنا اياه، هو اللي دافع عن بلدنا. الله يخليه. حررونا ورجعونا لأراضينا. صدق اللي قال يا أشرف الناس وحياة الله. الله ينصرك، الله يحميك يا سيد حسن. عن جد هالما فإن حزب الله هم الغالبون. ليكو هالايد يلي مادة ايدها بدها تشيل المفتاح عنا. هودي الأسرى. مش هول الأسرى يلي كانوا بمعتقل الخيام؟ بلا. عيد التحرير. بلا. الله يساعدهم كيف كانوا يتعذبوا. ليكو هول كيف كانوا يتعذبوا. حتى كان علم لبنان محرر، حتى انه هيدي وظيفة معنوية، بس نحن بقلبنا كنا هيك نفكر. بقوة علمنا اللبناني قدرنا ننتصر عليهم ونهاجمهم. هون المقاومة اللبنانية. وهلا هن محصورين، ما عم يقدروا يظهروا، مش عم يقدروا يظهروا بالمرة. ليكو الطيارة، الطيارة حاملة علم لبنان، كثير حلوة. حتى الطيارة وجيمانا. هيدا أحلى معرض شفته بحياتي، لأنه بيحكي عن مقاومة بلدي وشعبه وانتصاره. وكشافة الإمام المهدي يلي نحن هلأ فيها كمان هي عم بتساهم إنه لنكون نحن مقاومين ومجاهدين. بدعم حزب المقاومة اللبنانية. صح، معك حق.